Hi يا كاكا، hello يا ميمي. يلا يا شو بك معصبة؟ حزروا لوين رايحين هلا؟ رايحين، تعي لك لوين رايحين، تعي. رايحين ندق ابرة. ايه ندق ابرة لل cat ولا الك؟ راح تجيب ال cat. يلا يا كوكا البسي تياب حلوين، ما بيزبط احمر على زهر. يلا البسوا تياب حلو. لك حش فرجيني زمالك انت حامله القنينه يا ميمي. يلا let's go نلبس ونتجهز ونروح عند الدكتور. Okay انت شاطرة، يلا let's go. ماريا بناخذ ال cat عند الدكتور ولا انت؟ مين؟ لا. انت؟ لا. يلا امشي البسي عليكي، البسي تياب حلوين. لا لا. هيدي مش wow، هي وسختيهم. شو بها ملوكة ليه عم تصرخ؟ تعال نشوفها، يلا تعال نشوف ملك. ملك خير خير يا امي، خير يا حبيبتي. تروحي معنا عند الحكيم؟ يلا امشي ناخذها معنا عند الدكتور. هيدا علي رضا ظاهر المشكل، فرجيني علي رضا المشكل كرمال مشكل قوي، مشكل قوي. تعالوا خبرونا عن المشكل اكثر. هلا علي رضا بده يلعبهم بابا حصان. يلا يا علي يلا بلش، يلا يا ميمي، يلا بابا حصان. طلعت كيتي. ماريا ماريا. ايه وملك بدها تطلع ماريا. تعي يا ماريا اطلعي. ماريا. علي هيك بابا حصان، بابا حصان، بابا حصان. هي قبل الإبرة نشاطات. برافو يا علي. يلا ملك ملك خبطتها لاختها، طحبشوا بعض. ثقيلة ثقيلة ما شاء الله. شو بيقولوا؟ كرشة عفانة، كرشة عفانة. ايه يلا شو في هلا هون؟ يلا مين بيسبق لعند علي؟ يلا مين بيسبق لعند علي؟ Go go go. يلا خلصنا لعب، صار وقت الجد، بدنا نلبس ونروح عند الدكتور عشان دق ابري لكوكا. كوكا ضعفانة والله. يلا عبوطة، يلا علي فوتهم فوتهم خليهم يلبسوا. يلا let's go guys. ميمي ملك يلا جيبي اختك. مين؟ هيا هالجمال صارت ready. وين كيتي؟ يلا روحوا جيبوا كيتي. يلا go go help your brother. يلا مين اجا هلا؟ القمر الحلوة. تعالوا فرجوني فساتينكم، قربوا قربوا فرجوني. يلا بدنا نروح bye. لا بدنا نروح bye. فرجيني برمي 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 فرجيني انت يا ميمي برمي. يلا برمي قومي يلا turn around turn around. يلا guys are you ready نروح ندق ابره؟ Yes. Are you ready؟ يلا قربوا من بعض، عبطوا بعض انت وكيتي. يلا عبطوا بعض. ابو يلا يلا are you ready ندق ابره؟ يلا let's go. يلا يلا يلا. يعني علي مهيصهم للبنات، حاسين حالهم رايحين رحله وهن رايحين عند الحكيم. يلا are you ready؟ لا. Yes. احلى ظهره مع علي رضا. بدي اعمل لكم vlog كامل مع علي رضا والبنات، قال هو يهتم فيهم. Okay يا بنات يلا تعالوا شاطر علي. يلا هيدي ميمي مع ماما قدام، ما بدها تعدي ورا ولا قدام؟ بدها ورا، هي بدها ورا، انا شو خصني. وهيدي ميمي رجعت لورا مع تالا ونرجس وعلي وكوكا. Ready لتروحوا تدقوا ابره؟ كيفين؟ هذا الخال اللي بيميز ماخذنا. دقي ماريا. ماريا بدك ابره؟ ما cat. No ال cat، بدنا ندق ال cat، بعدها بتذكر انه دقينا ال cat. نرجس عم بيقولوا طبعا الماما، يعني الماما على طول حاضره بالابر. ماما الماما عند الدكتور خافت ميمي اول ما وصلت. يلا let's go. يلا guys، يلا كوكا. ايوه ready؟ ايه يا مبسوطة كنتي. علي رضا كمان مكيف على الاول، طلع على الدرج. قد ايه مرات؟ 1 يا ماما. بس كوكا دقي ابري يا كوكا. ميمي دقي ابري؟ No no، وحدة بس. بس وان. صورني وانا مش منتبه. بصير ميتين رعبة بالحكيم هون صعب. قولوا لها cheese لنانا، قولي لها cheese. عرفتها دغري، بس هلا زمان هي دقة إبرة. بيموتوا فيكي يا سارة، بيموتوا فيكي. علي خليك برا يا ماما، مش ناقصها. هيك بس شفتها، بس شفتها الحمام اكتئبوا. عم ندق مين؟ كيتي. طولانة. يلا تعملي ابنك سريع. كيتي كيتي. حنبلش بماريا لما هي الخايفة. عم تقلي كيتي بس one، بس one، بس one. فيكي تطعميها هي وعقيدة؟ يلا خلينا نسمع سوا. ماما baby. لا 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 ما تخافي. يلا يلا يا بوي يا بنات، يا بوي يا بوي. ايه حتى baby، حتى baby. ما تخافي ما تخافي يا عمري، يا عمر ماما. هيك صدرها. يلا ديناها. يلا بس one، بس one. يلا الثاني، الثاني، الثاني. تما يلا ما عليه، بس one، بس one. يا ماما معي، ماما معي. Très bien. Très bien، يلا يلا دقي إبرة على السريع، الله يرضى عليك. يلا خلصنا خلصنا. ميمي ميمي حبيبتي ماما. كوكا نحن السابقون وانت اللاحقون يا اختي. ايه يلا. مامي قعدت. ما تخافي ما تخافي. يلا بلشنا هيك. هديك اياها. آي كنت عم تقولي آي انت قبل بوقت، وين الآي؟ خلصنا. خلصنا خلصنا. يلا خلص ما عادش بدك شيء منها صح؟ يلا next next. ايه يلا خدي هاي. طلعيها لبرا، طلعيها لبرا. شاطرة كوكا، ما حتوزعك، okay؟ شاطرة كوكا. لا قلبها لا قطع لا. والله هلا عندها هالشهر بصورة قلب. كثير في صفرة على قلبها؟ لا بس انه اخف من قبل. عم فكر اخذها عن داني. داني برسول. ايه ما بيأثر، مش حسيته اشطر. يا دينيتي يا كوكا يا شاطرة، شفتي شو شطورة كنت؟ برافو. يلا الثاني. شاطرة كوكا، شفتي؟ برافو. بدي اعطيها بونبوني هلا، انت ليه عم توزعي بونبون؟ وقفتي عشان اسنانه كمان. هلا دور مين ما تخافي، هلا دور كيتي. كيتي منيحة. عشان يحبوك شوي ما في. بس بدك تحكي بس. برافو برافو. يا ماما. هلا بدها ياخذ sticker. stickers. ايه ايه ما ناخذ stickers. يلا تعي الابره، ناخذ ابره. بدك الابره نفس الشيء نعملها حطنا حست بالامان. يلا شمال شمال يعني. ايوه يلا يا كوكا ما تخافي. ميمي ميمي عم تلعب مشي حالك. يلا يلا كوكا ما تخافي. هاي ايد بدك؟ هاي okay. يلا ما تخافي ماما. اعلى. ايه هيك اخر شيء هيك. okay يلا. مسكي طني. قد صار عمرك تالا؟ خلص كل شيء الا زعلي. يا قبري امي يا يا كباري. لا لا بنت عمي انت. ايه دوري انا. علي طبعا انا ونرجس علي رضا. اليوم كلنا حناخذ اوبر. يلا تعي العبي مع اختك. يلا يلا ليكي ميمي ليكي ميمي. مامي بدها تدق ابري هلا. okay مامي قعدوا العبوا، بدها تدق ابري ماما، بدها تدق ابري ماما بتعمل ابري. okay يلا بس 1 minute. ايه قعدي العبي انت شوي، جيبي لك كرسي. يلا okay يلا وقفي يا نانا. انت دقيتي ابره؟ لا okay ابري يا ميمي. تعالوا شوفوا ماما حتاخذ ابره. عارفة. تعالي صوريها هون عم تحكي علي. هلا ماما حتاخذ ابره. ليكي ميمي كيف زعلانة. برافو مامي. ليكي زعلانين على اي اي والله والله بتوجع. شو فيلم رعب. انا بحكي ابري من انا وعمري ما بعرف قد ايه بتعرفيني. ما عليه خلصنا يا ماما. ماما strong، ماما strong. يلا علي. جيبي لي علي رضا. علي. Next. ماما هيا ماما يا نانا. اخذنا طعم الجريب، الكل ياخذ طعم الجريب. عاملين وقاية، حملة وقاية من الجريب. يلا علي تفضل عشان ما نقرب وتطلع حرارتنا. تفضل يا علي على الساحة لنشوف إذا حتزعل عليه كيتي. في علي يا كيتي يعمل إبرة؟ لا ما بتوجع. يلا اطلع بطل انت. هيدا البطل، بطل قال زلزلة. عمر امك. ما عندي حرارة. الحمد لله. ومشي حالهم البنات. نعم. ايه نعم ماما. هلا بدنا ندق عليه رضا الابره، تعالوا شوفوا علي رضا عم بيدق ابره. يلا come come guys. جاهز يا علي؟ Strong boy. يلا قولوا له علي علي، شجعوه. يلا يلا كوكا ماريا. Guys تعالوا شوفوا علي عم بدق ابره. هي علي تعالوا شوفوه. ايه ساعديها يا ماما. ما حدا يساعده، ما حدا يساعده بطل. تعالوا شوفوا علي، تعالوا شوفوا علي عم بدق ابره. يلا علي ليك وما بيصرخ علي. قبل ما تبلش بس انك بلش بلش. يلا بلش. اي صف انت اول شيء؟ اي اثنين؟ انت قلت لك انا خلص. تقبرني. انا خلصت يا بطل. شفت؟ وعرفت انه هلا كل شيء. وعرفت لا لا بخاف من الابره، فانصدمت انه علي ما توجع. يلا نرجس يا ماما. لا انا هو بده يدق على الابره عنده. دق على الابره انت. علي قرر يعمل دكتور العائلة. يلا فحص لها صدرها لاختك. يلا بدي اعملك دكتور يمي. منيحة هالشغلة ظل هذه الحروب والمشاكل. شو منيحة؟ منيحة على سلامة. يلا خلصنا. يلا تعالوا على البيت. بده يضلوا هون، هو البطل بده يفلوا يا دكتورة. ايه يلا امشوا على البيت. ايه طعمها. يلا يا ماريا تعي. ما بدي هيك. ضلك هون، جيبيها معك، جيبوها معكم ناخذها على بيتنا، يلا جيبوها. نقلوا العفش يا دكتور. يا ماما يلا يا علي، يلا يلا خلص عم بمزح، تعالوا لهون. شكرا دكتورة، يلا بشوفك in 3 weeks. يلا لك اخذت الكرسي. حطوا stickers، حطوا stickers، حطوا stickers، يلا. هي بدها تحط لك stickers. لا انت منيح، حطي stickers مع الدكتورة، يلا. ايه اقعدوا خذوا sticker. wow علي بدك sticker؟ بده sticker. ايه شكرا، قولوا لها thank you. هيدي لكيتي، يلا يا كيتي، هاي stickers، يلا يا كيتي let's go let's go. يلا وخلصنا، وهيدا الخال وبدهم يطلعوا بالصندوق. يلا يا علي، يلا يا ميمي. ورجعنا ونامت ميمي وكوكا، عليكم نايمين على بس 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 خلص خلص بعدها خيفانة. خلصنا. ماما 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 تعي يا تالا، اي ماما تقبريني. بس بس يلا خديها يا نانا، خديها. ما كانوش يقبلوا الا انا احملهم. التعلق فيي مالي هون. اخ الحب، من الحب ما قتل. هذا اللي بيجيب طبقه ما يسيبه. فوت يا خالو فوت. هذا خالو، خال خالك. هذا خال خال خال. هذا بيميز اكثر. هذا خال الخال. هذا خال عزيز. يلا.